لعدلك آئسين من خلقك آنسين بك مستوحشين عن غيرك راضين بقضائك صابرين على بلائك قانعين لعطائك شاكرين لنعمائك متلذذين بذكرك فرحين بكتابك مناجين بك في آناء الليل وأطراف النهار مبغضين للدنيا ومحبين للآخرة مشتاقين إلى لقائك متوجهين إلى جنابك مستعدين للموت ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم اجعل التوفيق رفيقنا والصراط المستقيم طريقنا اللهم أوصلنا إلى مقاصدنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أرنا حقائق الأشياء كما هي توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وادفع عنا شر الظالمين وشاركنا في دعاء المؤمنين ونبهنا عن نومة الغافلين وارزقنا شفاعة سيد المرسلين وأدخلنا الجنة بسلام آمنين واحشرنا مع المتقين وخلصنا من النار يا مجير اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم افتح لأمة محمد